بسم الله الرحمن الرحيم. مصيف سلمى 17/6/2013، أحد الضحايا من جراء القصف. تفضل أخي. حتى الحيوانات لم تسلم منه، لا البشر لا الحجر لا الشجر، حرق الدنيا كرمال كرسي. الله أكبر. الله يلعنه ويلعن أبوه. هي ملكك أخي ما؟ أخي هاي الملك لله. لا إله هاي لله، ما هي إلي. الحمد لله ربنا. شو صار؟ خسر لها أجرة من هون شظي. الله أكبر. قمنا حطينا لها، انجبرنا صغيري. الله أكبر. انجبرنا حطينا لها، خيطنا لها وحطينا لها قطع بربيج ولزقناها بس لكرمال تكبر شوي. الله أكبر. نذبحها وناكلها ونطعميها للمجاهدين. الله أكبر. الله يبارك فيك يا رب، الله يبارك فيك. الله يسلمك ويحفظك. شو عمرها هي؟ هذه عمرها شهر. طلعت قالت الله أكبر ضد بشار الأسد مثلا؟ ما بعرف، بدك تسأله إله. لا إله إلا الله. بجوز كانت حمل سلاحة مسلحة. شو؟ كانت مسلحة. إيه. مسلحة، أيوة. كانت مسلحة. RPG شو؟ لا، مع صواريخ جراد وصواريخ سكود الله أكبر. جميع أنواع الأسلحة، حتى كانت سايقة دبابة. الله أكبر، الله أكبر يا سيدي، خير إن شاء الله. مشت مشي. فاستقصدها وقصفها. فقصر لها إجرها من هون. لا إله إلا الله. إن شاء الله هلا سليم إن شاء الله خير. لا الحمد لله. أخذتوها على المشفى الميداني؟ أخذناها وخيطنا لها هي وحطينا لها وصلة بس إنه كرمال انه تعيش، بس لهيك تصير لها. يا سيدي الله يكفي المجاهدين لو ان شاء الله سفر هيك على فطور على غدا ان شاء الله. الله يبارك فيك. نحن كلتنا رزقنا ومالنا ونحن للمجاهدين وللثوره. شو بتوجه له كلمه لهال لبشار؟ نعم نعم، ما بشار الصف اضرب من بشار عنا جوا. معارضة، ائتلاف، معارضة، ائتلاف، معارضة. نحن ما بنحارب، ما بنحارب بشار الأسد. عم يتذبح وميت من الجوع، لأنه سفرتهم لا تقل عن 54 مليون سوري على كل طاولة. سألك سؤال هيك لله، الائتلاف بيعرفوا انه هي قصفت هال الائتلاف ما بيهمه لا ناس ولا بيهمه احد، بيهمه حاله يقش مصاري ويعبي جيابه. جزاك الله، الدنيا السلام. جزاك الله، شكرا. المستريح كل من له كرسته وكل من له منصبه. شو بتحبي توجهي كلمة للائتلاف، للمعارضة؟ ما بتحب؟ شايف لو انت راقبتها انه ما بدها تحكي شيء. لا اله الا الله. شكرا. ما معبرة لا مصيف سلمى ولا معبرة النظام. شكرا اخي. مصيف سلمى 17/6/2013، ولكل المجاهدين في هذا الجبل. الله محيي اصلك، الله محيي اصلك. السلام عليكم.